كاع يدومونديو بالعمري. انت ما كان والو، انت فيك غير الهضرة. علاش بصح؟ هكا والو. علاه؟ أه؟ صح، نحي اللي خليني نشوف. هم كاع يستناو والله. واش نحي؟ نحي كاسكيطه. لا، نوري لهم ليهم، ماشي ليك انت. كي تروح انت نحي لهم كاسكيطه. بصح انا واش بعثت لك message ديك الطرا، واش قلت لك؟ قلت لك نحي شعرك ومن بعد انا موراك. بصح انا دوكا مازال ما شفتش. نحي نشوف ومن بعد نحي. غدوه نجيب كوافير. لا لا، جيب tondeuse دوكا. دوكا هكذا قدامك ما إيه، عنديش tondeuse. قدامهم كاع. عندي وحده صغيرة ما نقدرش. معليش، وحده صغيرة دير geste. خلاص، نحي غير شوية. هاد parle français. نحي كاسكيطه. والله غير تروح تجيب tondeuse دوكا، تنحي هكا شعرك، نحي هذاك كاسكيطه. دوك ندخل ال chambre، طفله راهي راكده والله. والله جبد غير tondeuse وارواح. كاع ما يستناو فيك، شو ها كاع يقولوا اه اه. لا لا يا يوسف، والله نحي صاحبي. ها؟ نحي كاسكيطه. ولا تروح تجيبها. شي دوكي حتى نشوف. دير شوية كره، لا كي تجيبها. صاحبي شوف les commentaires، شو قالت لك وحده: راح قلبي راح يحبس، نحي كاسكيطه. يا راني خايف قلبي يحبسك وانا نحي كاسكيطه. علاش بصح؟ déjà واش سبقت شعرك؟ لا لا، نحيته كاع. كاع نحيت كلش. غير شوية، روح جيب tondeuse. بصح شكون دار لك هكذا؟ جبت كوافير؟ ها؟ جبت كوافير؟ اه. ما كاش هنا يا اخي، شكون صاحبك؟ دوك تنحى كاسكيطه، غير ما تقلقوش. كاسكيطه من ناحية اليوم يوم politique. enlève enlève، كاع عم يقول لك نحي. اه، كي تجيب انت tondeuse روح. سي دوكا يا هذا غير enlève pas دغي. دوكا نحي شعري. Attends un peu دغي. والله غدوة اسمع، شوف، الا نشوف بلي نحيت شعرك، والله غدوه نعيط لك هكذا ندير live ونحي شعري قدامهم كاع. يا ودي دوكا تقدر ديرها، parce que هادي حاجة سهلة ديرها وتروح تدوش و شوف هذه مسكينه شحال قالت لك s'il te plaît، شوف. والله دوك نحيها، والله دوك شوية غير يروح زينو نحيها. خلاص يا روح، نروح مالا. نجيب tondeuse السنة، دوك نحيها. صاحبي كيفاش راك تجوز la journée تاعك؟ Bien؟ والله في الدار، شوية sport، شوية رقاد. انا نبروفيتي شوية من رقاد. طيب طولت شوية بصح الحالة، لا لا. والله وليت cuisinier. بزاف يا عينا. لا معليش، واش راح دير، لازم نصبروا. احكي لي على الكوبا تاع هلال. هلال راك تسمع فيا؟ كوبا تاعك واعرة صاحبي. والله هلال خرجت عليه، والله خرجت عليه هلال. دوك نجيبو بغداد. واني شفت شوية، انا شفت عبي بري راكم كيفاش. دوك نجيبو بغداد. بغداد قال لكم محفف. ما كاش منه بغداد، jamais نحي شعره. Si. شوف يوسف، والله مساكن يا اخي، شوف هم كاع. والله دوك نحيها. هلال كوبا واعرة، زينو مزيان، واعرة كوبا تاع هلال. رامي ما باليش يداو هنا ولا لا. لا رامي تاني دا، غير انت اللي فيك هضره. مازال ما شفتكش. انا قلت لك والله غير نحي، حلفت. روح دوك نطلع رامي تشوف. صح، نحيها برك، انا طلع رامي. والله دوك نحيها. قول والله. والله. صح يا روح. حمار يا.